عسلامة البنات، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة يا ربي. اليوم جينا بلاصة جديدة باش نكتشفوها مع بعضنا، تريزور دو فاطمة، للناس اللي مغرومة بالحاجات الانتيكة وكل شيء. باش نشوفوا هكايا مع بعضنا برشا فازات، وتبعوا معايا للآخر. دونك لادغيس راهي سهلة ياسر، في طريق تونس كيلومتر 5. هذا الخراج هكايا فوالا سهلة ياسر، تجيو من غاديكا دوروا هكا وتلقاهم رجلة. توا شنو فما لداخل؟ حسب الادريس سي لو بروبليم. ايه مرحبا بكم. عسلامة مدام فاطمة. عسلامة، مرحبا بكم، منستوني برشا. عايشة. بون هذه سي دو بروكونت، ما عنديش برشا ديجا ملي حليت، عندي 2 موا. عندي غرام بالبروكونت، عندي دي تروك بافاريا كيما هذايا هكا اون بلونسال، سيرفيس كافي غاتو composé de 7, il est déjà vendu. صحة للي شري. سينا عندي حاجات كيما هكايا بور كافي تورك فازا، حتى هذيا ياسر إليغون مينيون، كولور بلو روا بالدوري برشا فخامة. بعدين عندنا هذيا سي سيرفيس تيت ا تيت اون دوري تري اوريجينال. فما زادا هكا هذوما دي بورت بوجي افيك سو فاز هذايا ديجا اون 24 كارات. فازا هذيا ياسر فخامة. فوالا شوفوا محلاها، هذا كله اونور، حاجة اوريجينال برشا افيك لو بلاتو نوار بالدوري. فما عندي زادا دي تروك هكا ديكوراتيف في سيجور، في تابل دو كوان. عندي هذايا سيرفيس بافاريا اوسي، 6 تاس، 6 تاس كافيه غاتو مع السكروري هذيا مع تايير. شوفوا لي ديتاي محلاهم هيك الدوري، شوفوا محلاه يهبل. عندي هذا زادا بافاريا في كافي تورك افيك ديتاي هذيك في الفلور وبالتوش دوري، محلاهم ياسر مزيان. شوفوا هذا زادا شفتوا من هذايا ديجا روميو وجولييت، محلاها قبل جداتنا الكل يزهزوا منها. حاجة اوريجينال تلقى في الارجنتين تعشقها اكيد. عندنا هذوما دي تروك كيما هكايا انجليز، زادا دي سيرفيس كافيه غاتو، عندنا دو كولور مارون ودو كولور فير، حاجات تشيخوا عليهم هذوما ياسر. طقطوقات هذوما تلبس وحدك. وي تشرب وحدك عندنا. سينو هذايا هكايا فوالا. شوفوا محلاه، شوفي كيف خامة، شوف لي ديتاي. سي بون سي بون. شوف التاس قديش مرتفع محلاه. فوالا فريمون يعطيك الصحة. معناها هذه الحاجات هذوما ما عندناش منهم. انا هذايا لو ستيل اللي نعشقو واللي انا فريمون ندير بيه، ياسر عجبني. البلو روا زادا ياسر روعة، ما نجمش نحكي عليه، هذا روعة يتكلم وحده. افكتيفمون روعة. كل تريك هكا بحجة بعضهم. هذايا شوفوا هذايا سي ان سيرفيس بافاريا دو دوس باللي سوتاس نتاعو بالمفرد هذايا بالتروك هذايا فيه لي بلا دو غاتو زادا فيهم بتيت فاز. الديزاين نتاعو ياسر اوريجينال. شوفوا هذا، شوفوا سينو هذا عاد العشاق الفخامات والدنيا. وي ياسر فخامة. تلقاو البونور نتاعكم هوني البنات. باهي شوفوا هكا لي سيرفيس انجليز هذيا دو روج دو لا مارك فالوري ان بوش، حاجات هوت غام تعشقهم وبيس ديكوراتيف بيان سور اوتيليزاسيون. هذيا الي تو ا 450 دينار بار اكزومبل. عندنا هذيا شوفوا البلو لونجليز. شوفوا البلو هبليه بالبلو. هذيا ليك تو نوف اي تو كومبلي ديجا دو توس، فيه 12 شاك مع لي سالاديي نتاعو، مع البلا اوفال، مع لي بلا كروز، برشا فخامة. هذا يقتل. هذا رويال ما شاء الله، بلو روا بالدوري. هذه سيرفيس ب 27 بيس، سيرفيس اتابل ديجا بلون سال، فيه التوش هذيك الروز، فيه ان بو دو دوري هكا في الجناب.
محلاه. مزيان برشا. هذه التابل دو كوان سي ان كو دو كور. شوفوا محلاها، ياسر مزيانة. ركزوا في اللي ديتاي مش نورمال. هذه اون ماربل، هذه ديجا اون بوا دروز، هذه نحاس، ديجا فيها قجر هكايا ان ديوار مع دو قصة ديجا. محلاها. عندي لي مونطر كيما هذوما هكا، فما هيك هكا هي محلاها. تعداو الهون نوريهم لي فاس. لي فاس هما هذو. لي فاس حاجات اوريجينال اللي صارتو هكا بلوغوا بالدوغي ولا عنده تابل دو كوان مثلا ولا آه. هكايا. شوفوا هذا مزاد. هذه اون بروموسيون il est à 90 dinars seulement. 6 de 6 ولا il est de 6. فما هذا. شوفوا هذا محلاه يهبط والله بلو. شوفوا هاي شوفوا الدوري. هذه كومبلي سيرفيس بافاريا جيرماني دو 10 de chaque. ياسر مزيان. فوالا لا مارك نتاعو فوالا جيرماني. Bon, il est composé de 66 pièces. Puis les deux plats هذوكا ovales. Puis un saladier. Puis les plats creuses avec les services, avec les plats de gâteau. كل شيء. هذه معناها هذا يندق الحقيقة هكا العريسة. أي عروسة في كل شيء. خاطر كافيه جاتو لي دو. فما هوني. Il a juste service à table. Juste des assiettes. Déjà, il est composé de 36 pièces. ما فيهش معناها متاع كافيه ولا. Non. Séparément. Sinon, هذايا هكا un truc décoratif. جوار. فما هكا هكا هذا بور توجور تلقاو كي العسل. مزيان. شوف لي بلاتو. شوف هذوك معايا مش نشوفهم. شوف محلاها. شوفوا لي ديتاي مش نورمال والله. لا يهونوا بلاتوات هذو يتعلقوا تلمو مزيانين. حاجات هكايا تيتا تيت افيك هذايا المفرد هذايا مع اللافاز مع البونبونيس. وركزوا لي على شاريو. لي شاريو الور لا كوت كور يفتقوا يفتقوا يفتقوا. نحاس بالبوا دو غوز. شوفوا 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 شوفوا. لازمكم تجي تعملوا طلة ديريكت خير. هنحاول نقرب لكم انا الماكسيموم. مش كيما الواحد يجي ويشوف على عينيه. هي نفس شاريو حطيت عليه سيرفيس شينوا هكا كافي بون بور 4 بيرسون. اي هذيا محلاها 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 محلاها. هذا عندي فون دي تيتا تيت محليهم. شوفوا هذوما زاد شفتهم على الانستغرام محلاهم. هيك سيكروري مكرمها. شوفوا سينو حتى الفير سي ان كود كور يفتق الفير. هب. عندي لاتابل هذيا نحاس. هذه هكايا اون بوا دو غوز. هذا كامل نحاس افيك لي تريبي. لي اون تريبي مزيانه برشا. نجمو نتنسقو معاها الفازة هذيا. شوفوا هذيك تنطق وحدها ديجا مزيانه. هكايا تجي في صالون، تجي في سيجور، تجي سيباراسيون انتر دو صالون. الحقيقه زيد تشتركوا. اي والله العظيم. هاي عندي ميروار هذيا. ميروار هذيا دو كولور دوري هكايا. بون انا حطيتها على الناتوريل نتاعها. اي فمي يحب اللونتيك مثلا تخليه خليه كيما هو. فوالا. وانتي شوفوا هذه زاده تحطها هكا تجي في كولوار مثلا ديكوراسيون. اي ولا هذه لا باجور. هذا بري هذيا ني با شير. هذيا 450 دينار. بايوز مزيان محلاها. شوفوا ساقين نتاعها ساقه هي كيف فونكسيونيل ديجا تخدم. بيان سور. هذا برشا عباد. هذا محلاه حتى تشوفيه هبه لي هبه. وفيه كل شيء متبارك كل الله. شيء. كل شيء دو 12. لا دو 10. 10 سولمون. عندي فيه هذيا. هذيا عندي لي بلا هكايا. شوفوا محلاهم. محلاها.
لا مارك نتاعهم بافاريا. شوفوا كي سوبير ما بينها، شوفوا لي سوداس، شوفوا لي بابلاتو. نقرب لكم دقيقة. هذا واو. لي ديتاي، شوفوا ما شاء الله طاير. شوفوا لي زاسيات محلاه محلاه. عندي aussi un large choix في النحاس. هذوما دي بلاتو هكايا دو 6 محلاهم زادا مزيانين، يمشيو ديكوراتيف براتيك معناتها تنجم تبريزونتي فيهم دي قهوة. وهذه هكا تتنحى باش اي ديجا سيباريمون هذه هكايا فوالا محلاها باش تغسلوا وحده. سي رويال. هذا عندي الديزاين هذه الموتيفه هذه وبيان الموتيفه هذيك هذا. عندي هالبريد شوفوا محلى زين وهذا يهب يمشي ديكوراتيف في كويزين في كوان ياسر مزيان محلى زينو. شوفوا زيدا هذيا كيف هذوما دي بورت بوجي هكايا وهكا. شوف محلاهم لي ديتاي فيهم محلاها محلاهم زادا طايرين. سينو عندي هكا بور دو هكايا بورت بوجي هكايا فوالا. ولي بري راهم تري ريزونابل، بالعكس نفرح بكم ونعملكم ان بون بري ديجا. مرحبا بكم. اي بسم الله. فوالا عندي لو ستيل هذوما اي هذه القطوسه حاجه اوريجينال. عندي هذا البلاتو نجم تنسق معاهم لي بورت بوجي زاد هذوما مزيانين برشا ضخامه. وعندك هذوما هكايا محليهم حاجات دو فالور مزيانين. كان تحب تقرب الباهي كوم سا باش تشوف لي ديكا. ديجا ils sont robustes على الاخر معناتها مش شفتوا رزين بالباهي. شوفوا زاد هذا هكا. شوفوا هكا الكل تجيبون. كملوا في النحاس. كملوا في النحاس. كملوا في النحاس. شوفوا هذوما هكا بار اكزومبل مفارد. هذه مفرد. هذه ان تروك هكايا بور salle de bain, décoration. Bonjour, مرحبا بكم. هكايا حمام. وعندي دي فاز كيما هكا. وزاد هذوما محلاهم. عندي شوفوا لي هذوما لي تريو تاع بلي كليون. سوري قلموريا. شوفوا هذا محلاها. شوفوا لي ديتاي هذوما. شوفوا هذا محلاها. صار هو الضوء يسر بارد. عندها هكا هذو يمشيو كديكور هكايا صحن من تحت. شوفوا لي فاز هذوما محليهم. شوفوا محليهم. شوفوا هدية محلاها. هذوما هكا الكريستال. عندها ان لارج شوا في الكريستال. شوفوا محلاها. شوفوا محليه هذي. عندها هكا هذا البوا هكايا.
شوفوا محلاهم هذوما هكا. هادي زادا شوفوا البلاتو هذاك محلاه، عندها هادم هكا. عندها هذوما هكايا ما شاء الله. عندها لارج شوا في الحاجات هذوما. لا تبدا معناها هكا اما هكا هذو. عندها زادا حتى الالكترو هذي غريبان، وهذي اللي بيني تسخن الماء هذي كان مانيش غلطة. وعندها زادا الفيغ باسي، عندها برشا. شوفوا زادا هذي محلاه مزيان. شوفوا هذا هكا كما الصحان هذوما هكايا. شوفوا هذا محلاه هكا. هذا مزاد البطان تاعها موضوع هكايا. شوفوا محلاها اللي طالع في الفلاكها. مع لي بوتي هكا نحاس. إذا يهبل هذا ندورو نرجع له يهبل. أي عندنا دي باز روز شوفوا ديفيرون كولور، حاجات هكا أرابيسك، حاجات تراديسيونيل كيما هذيا. حتى في البلون هكايا توت لي كولور، فما شينوا فما ليجيبسيان فما توت لي قارات العالم الكل تلقاهم. عندي فازات كيما هكا المولينات هذوما ايتا نوف 120 دينار. عندي هذيا البويار 90 دينار. عندي لي بابيلوس، عندي لي séchoirs utilisés mais c'est de la haute qualité. الماركة سمحة. لا تيفال الفيغ à repasser. عندي هكا كعيبة صغيرة للفواياج. محلاها. دي تيرموس، دي هكا هذوما دي تروك بور لي كافي، دي تاس. وعندي ان لارج شوا في الطناجر. En fait هذوما طناجر utilisés mais c'est une haute gamme ألمان اللي هي تيسلير معروفة برشا. وعندي حتى المطلي، عندي حاجات أبابري، عندي معناتها كل وحدة وسمها، كل وحدة والإيطال تاعها ديجا. عايشة البيزين أبروبو العيد هكايا كل فازات للبيزين والقلية. سينو عندي هذيا القلقال محلاه أوريجينال على الآخر. محلاهم حتى الكولور نتاعهم ياسر مزيان. سينو تنجم تنسق معاهم هذوما لي تروك هكايا بور لا كويزين، سا دون اون شام محليه. هذه شنو نعملوا بها هذه؟ هكايا اون سوتاس تنجم تحط تبريزونتي فيها هكايا، تحط التاس والجاتو نتاعها. محليها هذا اوريجينال. وفما شكون يحب يعلقها تمشي لي دو.
ياسر مزيانه. سينون هذوما هكايا بور لا ديكوراسيون، تحط فيها دي فروي، تحط فيها دو بان. اي تنجم حتى تحط فيها دي بورت بوجي، تحط فيها فاز هكا، تحط على الطاولة تجي ياسر مزيانة. لي زيدي شونجي هذيك غازيل هكا فازة ديكوراتيف هكا بوريسة ناس حاجات. شوفو زاد هادي محلاها، الديتاي نتاعها محلاه. وهذي كيفاش يعمل فيها؟ هذه سي اون بلاك شوفونت تحط عليها وي سي الكتريك ديجا الكتريك وتسخن عليها تسخن عليها كرواسون ولا سوفلي فاسيل على الاخر براتيك. في ابتداج مثلا تحضر تجيب حتى من الليل تغطيهم والغدوه الحي جوست بون ايدي ما شاء الله عليك. لا ارماس عندي حاجات كيما هكايا محلاها هذو يتباعوا بالبياس باغ بياس. شوف محلاها هكا ديجا تتعلق ديكوراتيف. عندي لي بلا هذوما ارماس ديجا il en reste que 4. ديزاين نتاعهم تبريزونتي فيهم دو سالاد حلاها كل شيء. لي بلا طيب مزيان هكا يكونوا زادا حلوين مي يتعلقوا اوسي تعلقوا. يتعلقوا هكا دو باري دوت. اي حلاها مزيانين برشا. نوريكم الكريستال. لحظة هذه ترى شوفوا هذا محلاه. عطش حاجة هذه هكايا سي ان اسيت بور فروي تنجم تحط فيها فاكهة اللي تحب تحطوا حتى هكا تعشوا. والله هكاكا يزي فيه برك مزيان. هما دي اسيت دو جاتو. هكايا هذه بور لو جاتو اسيت دو جاتو دو لا سون دي مارك تقريبا بور لي بيتزا. تاع البيتزا هذوما حتى نتا البيتزا محلوهم فاشن. شوف شوف هذه هذا وبيان هذوما لي 3 موديل. فما الكبير والمتوسط وهذاك اصغر واحد فيهم. حلاهم. شوفوا زاد هذوما دي بيس يونيك محليهم هكايا جوست يمشيو ديكوراتيف هاكوما ديجا فيهم اللي يتعلقوا وين يتعلق في كويزين في كولوار. محليهم هذوما حلاهم سولون التيم اللي تحب عليه. والله ياسر مزيانين. عندي كوان سان فالونتان هذه تفيك كيما هكايا لي فاز هكا اون فلوري مع البلاتو سو فورم دو كور مع هذيك البونبونيير. شوفوا هيدا محلاها مزيانة يدخلوا القلب على الفور. والله هيدا مزيانة. في الكريستال عندي اللارج شوا في الكريستال. عندي حاجات اوريجينال كيما هذه مزيانة برشا ديكوراتيف محلاها. عندي حاجات اون سيري كيما ليكا بون هذوما لي فيغ هكايا. عندي هذه البندق مزيانة فازة محلاها. ضخم لو بلاتو. عندي لي كاراف عندي لي بوربوجي عندي دي فاز عندي دي سوندريي دي بونبونيير هكا دي تروك كيما هكايا. شوفوا محلاها برشا. هذه تحط فيها ماكارون تحط فيها فاكهة تحط فيها حلو كل شيء. كل شيء فلور سيشي مثلا زاد محلاها. عندي حاجات هكايا بالميتال ارجنتي ديجا هكايا اون كريستال محلاها. وعندي شوفوا زاد هذه هيكوما لي بلاتو اون بروموسيون محلاها. ولاو 60 دينار سولمون. الديتاي نتاعهم اللي هو يمشي ان ميروار وتنجم تمشي ان بلاتو فوالا تخدم بيها زوز. الفون تاعو ديجا ميرواتي لي ديتاي اللي فيه مزيان في الدوري برشا خامة زادا لا تري بون كاليتي اوسي. شيء كبير شيء كبير يا عمري. هوني شوفوا زاد هذه العفسة. شوفي العفسة رهيبة جدا محلاها. هيك البطوطة محلاها. عندك هي هكايا فريمون وحدها يزي تحكي هاكي ديجا لي ديتاي اللي فيها محلاها. وكالبلو يهبل دي تروك. وعندي بون يبداو هكا ترانسبارون اون تريبي ديجا هكا اون تريبي. وعندي هذوما هكايا بور لا بريزونطاسيون دو غاتو هذيا وديفيرونت كولور. بالحق سي دو كريستال اوريجينال
وحاجه تشوف بها خاطر وحدك. اي بيان معناتها هذوما دي بيس يونيك ما تلقاهمش. تلقاش منهم. عندي حاجات كيما هكايا ديجا سي اون كريستال هكايا محليهم هذوما هكا دي ترونسبارون. كيما هكايا محليهم. شوفوا هكا مزيانين هكا بور تارت سيترون ولا جاتو. هذه عندي موديل زارا هوم مزيانه برشا زاد هذه تبريزونتي فيها تحط حتى على تابل خامه مزيانه. زادا هذوما اون بوتي بوان اون بلون سال هكا لي فلور. نعم اما زاد هذا شوفوا محلاه تاع بتي ديج هكا. هذه سيرفيس لا تابل ديجا في 6 دو شاك مع سوبير نتاعو محلاهم. هذا مازال كي حطيته مازال تو نوف جديد مازال جديد. محلاه مزيان زادا. هذه سي اون مارك فرانسيز ديجا بلو روا بالبلون مزيان برشا ومزيان. هذه سي دو كريستال. كريستال هذيك تحط فيها سيترونات تحط فيها نعناع وبيان لوز وتبريزونتي فيها افيك لي 6 فيغ هذوك دو لا مارك بوهيميا. محلاها مزيانه صيفي. اي شوفوا زاد هذه محلاها هذا اللي يبدا في الجردة ولا يبدا اكستيريور اكثر ولا جماعة البيكنيك والدنيا كلها. هذا الجو بون ايدي هذا الجو. لي ديتاي اللي فيه ولي فلور تشرب في كاس حاجه واحده. تحس انت جوست تغسل له هكا تحس بالفرحه ما بالك باش تاخذ. سينو عندي هذوما لي بويل هذوما ديجا غرانيت هذوما اون غرانيت لو دو 3 لا مارك كارفور هوم ديجا ايتا نوف. بار كونتر عندي حاجات في التيفال يوتيليزي شويه اما مزيانين الحقيقه. هذوما دي سوتوز هكا تصوتي فيهم عجة فروي دو مير كل شيء ديجا براتيك على الاخر. وعندي لي فريتوز كاشتي دو لا مارك بيركس. محليهم زادا مزيانين اون نوار اللفطه نتاعهم بلا محليهم بور لي صالون. شوفوا سخنين برشا هيك الديزاين الدوري حاجات الانتيك. هذوما دي بورت بوجي هكايا. هذه دي باز هذه لي بورت بوجي زادا محلاها برشا. شوفي كالخامه وهيك الوهره تنطق محلاها. عندي هذوما زادا دي بوجوار زين. عندي بور سيرفيت ديجا هذه فضه. عندي بريزونطوار هذه مزيانه. شوفوا محلاها مليون على الاخر معك عيبات كعكور قايتو تخرج عالميه. هذوما دي بورت بوجي دي بورت بيجو هكايا دو لا فورم كاري وعندي كيفو في الكار. هذيك وعندي ستايل هذوما هكا الحمام يمشيو العرايس. محلاها. عندي هذوما لي بوجوار لي بورت بوجي هكا مزيان زاد برشا فضه. عندي الديزاين هذايا ديجا شوفوا زاد هذه محلاها. بون ليتا ساعات تلقى حاجه ان بو يوتيليزي ساعات حاجه ايطاليه حاجه تلقاها جديده. باغ اكزومبل هذه فضه تنطق اكيد ديجا حتى ديكوراسيون محلاها مزيانه حاجه اوريجينال. سينو عندي بور لا ديكوراسيون دي تابل هذوما باغ اكزومبل دي اسيت ا 10 دينار. نمشيو بور هريسه مايونيز وبيان فطور الصباح حاجات كريات ياسر براتيك. هذوما ديجا هكايا. سينو هذوما بور لازانيا ايتو. هذوما القماص من الكوجينه محلاها. شوفوا هذه محلاها ما شاء الله عن لارج شوي. كل واحد وشنو يحب. وليت من فواحات هذوما مزيانين هاكوما ديجا فخار مع لي طونشيتي اللي فيهم بون مزيانين ديجا. هما الجراندور 4 غران 4 بيتي. هذوما هكا رحايات ديجا فونكسيونيل
تاع الفلفل هاي انت في الفلكحه لكن ديجا مازال بالفلكحه نتاعها اموره مريقله براتيك راي بون لازم هكا شويه بتيت روتوش شويه مكياج زيتها تولي تولي مزيانه تولي بزياده برشا محلاها. هذوما دي بوتي هكا بيس ديجا هكا لا بوتي يمشيو سي في زادات حتى بريزونطاسيون على طاوله هكايا مزيانين برشا. عندي ولا تحط فيها زهر طشيه هاي مثلا هاي شوفوا محلاها كل وحده فيها ويدي زاده ستيل هكا. لي تابلو بون عندي ميرو هذه محلاها زينه برشا. شوفوا بنها شوفوا لي ديتاي il est encore cacheté جديده. هذيك déjà 38 sur 56 voilà. عندي هذايا ترمومتر هكا زاد يتعلق في كويزين محلاه فازه سمحه فازه ثم لي تابلو شو محلاهم مزيانين على نظر محلاها شوفوا زاده شوفوا زاده هذوما ما عرفتش شنو هما هذوما هكا زاده دي بيس لا ديكوراسيون تعليق محلاهم هكا فازات مزيانين ديجا ما قعدوليش هذوما كلهم براتيكمون فوندو على محلاه الديزاين هذايا يتعلق هكايا. عندي الموتيفه هذيا محلاها وعندي هذيا الديزاين هذايا ما شاء الله تغزر ريحة زينة والله جنة هي جمجمتها نعمل لك تو انت واش نعمل لك. نشوفوا هذيا هكا سي ان تابل دو كوا تابل دو نوي ديجا تجي دو كوا دو نوي اون ماربل هذيا نحاس هذيا اون بوا دو روز هيك التليفون شوفوا هيك التليفون شوفوا لي هيك التليفون شوفوا هيك البنة أحلى زينو نظر هذي سينو هذيا فازة تجي على البوان ديجا يفونكسيون محلاها برشا. شوفوا زادا هذوما ما فما شكون مرة هذوما تسألني عليهم فما شكون ديجا انتريسي هذوما لا بيس 25 دينار سولمون ديجا il en reste 4 هذوما هكا هذوما دي كوسان دو فواياج هاكم ديجا هكا طيارة فواياج توقيت فواياج مش نبحر زينين حتى هذوما فما مرة شكون سألني عليهم. وهوني هكا البنات نكون وصلنا لاخر الفيديو. ان شاء الله عجبتكم الدريس اليوم وان شاء الله استفدتوا منها حتى ولو بحاجه بسيطه. البوتيك اسمه تريزور دو فاطمه، هذا النمر نتاع مدام فاطمه، اذا كان حاجتكم بحاجه تكونتاكتيوها ديريكت. ومرحبا بكم وعلى بروشين ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ولا وصفه جديده ولا روتين جديد. ونقول لكم في امان وبسلامه.